كوكو حبيباتي، توجور مع غوسيت روزي. هاد الخضره دي بانكيك بزاف ساهلين وملاح للريجيم بزاف. دونك سي با دو لا فارين اللي خدمنا بها، خدمنا بالعدس والرز. دونك درت انايا كاس عدس هذاك الاحمر كوغاي، ودرت كاس روز نورمال سي شوا، رحيتهم مع بعضهم في الميكسور كيما رايحين تشوفوا. دونك هاد لا غوسيت بزاف ساهله تري بيان، وما كاش اللي ما راحش تعجبو، تقدروا تستعملوها في بزاف حاجات. دونك كيما راكم تشوفوا اون فوا رحيت بيان العدس هذاك مع الرز ولا لي اون فارين، زدت عليهم مغرفه صغيره تاع لا لوفور، دونك الخميره تاع الحلوه بيان سور، زدت قرصه ملح جوست بوغ لو غو باش ما يجوش قسنطين بيان سور. وانا هنايا نسمت بالقرفه، درت مغرفه صغيره قرفه. ابري سي واش تقدروا ديروا لا فاني ولا اوتر شوز. هنا درت حبيبه بيض، ومن بعد زدت عليهم هذا الكاس اللي راكم تشوفوه سي ان ليكيد اللي طيبت فيه التفاح. ان شاء الله بروشينمون ندير لكم لا غوسيت، دونك راحت لي لا فيديو ان شاء الله نعاودها ونديرها لكم تاع لي بوم. دونك لي بوم هذوك استعملتهم في اوتر شوز كوم اون كونفيتور، والما ديالهم استعملته هنايا بور لي بانكيك في الخليط ديالي. علاش؟ باسكو يمد لكم ان غو بزاف بنين، دونك سورتو كي تستعملوهم الصباح مع لو بتي ديجوني، دونك مع فطور الصباح، دونك باش تستبنوهم بيان سور. دونك سكي بيان فيهم سي كو لو غو تاعهم ولا لا تيكستور تاعهم تسمح لكم تستعملوهم الصباح مع فطور الصباح. راكم تشوفوا كيفاش يجوا في لي ميني. دونك هنايا لا فورم تاعهم درتهم صغيورين بوكو بلوس كيما قلت لكم الفطور الصباح يجيو شابين ويجيو خفاف ايتو. دونك راكم تشوفوهم معايا يطيبوا بزاف شابين، يطيبوا يعجبوكم ان شاء الله مام في لو غو. ان شاء الله كامل تسيو لا غوسيت، ورايحين تشوفوا كو درت اوسي لا فورم الكبيره اللي انايا بيرسونيلمون استعملتها ابري مام في لي بلا تاوعي، دونك في الفطور ولا في العشاء او شوا بوكو بلوس في الفطور جينيرالمون. في العشاء نزيدو شويه حاجه اللي تكون شويه ثقيله ولا فيها نشا بزاف. دونك هنايا كاين الروز سورتو اللي هو نشا كونسونطري. دونك سكي بيان سي كو فريمون تشبعكم بور لا جورني، سورتو في وجبه الفطور الصباحيه. دونك تشبعكم بور لا جورني كيما قلت لكم اللي دايرين الريجيم، وتقدروا مام تستعملوهم سورتو بور لي زانفون اللي ما ياكلوش العدس ما ياكلوش الروزيتو. دونك اون بروفيت ندخلوا في الماكله تاعنا شويه هاد الحاجات. دونك درت لكم ان اكزامبل برك هنايا ان موديل باغ اكزامبل هنايا في الماكله كيفاش تقدروا تستعملوهم، اي اوسي فطور الصباح تاني كيفاش تقدروا تستعملوهم نون سولمون شابين مي اوسي بزاف بنان. ان شاء الله كامل تسيبهم وبالصحه والراحه. اي بون كوراج بور لو ريجيم.